قلع كان بدون مركز. فيصل شوف المقطع عشان اسمع، عشان تلجمه. شوف المقطع. انت اللي هناك خلاص، مو هو. زمان ولا كم دقيقة. شوف هذه الثانية. هذا صحيح راح.